والله قول يا بيه يا أستاذ يا كينج يا كبير سلام يلي تحل كل الأمور الصعيبة يا برنس يا دكتور يا عذب يا أمير اللي ذبحني في الهوى كيف أجيبه الله ما جاتنا فرصة ولا جت مساير والحظ عيالي يخدمني بطيبة تعبت راسي من كثير التفاكير وتعبت عيش أيام عمري بخيبة مرة أقول بعكس المناعير ووصله لو دونه كتيبة كتيبة وأقضي معاه الوقت ويصير ما يصير واللي مثلنا ما لحق فيه ريبة هذه هي الفكرة ومن دون تدبير من حب مدري فكرتي ما تعيبة استغفرك يا الله من كل تقصير الذنب كله من سبايب حبيبه من شاف زينه عاف كل الغناء دير يشيب راسه قبل حزة مشيبه تضيع في وصفه جميع التعابير والعادة عرف ابدع بيوت رهيبة يا بيه يا استاذ يا كينج يا كبير يلي تحل كل الامور الصعيبة تبي كلام الجد من دون تزوير لازم اجزر هالشتمة حبيبي يا سلام يا هيه يا هاي هاي يا كشخة الأكابر يا تب التب يا راحة يا الاستجمام يا المستوى الراب معي شو معي ما أدري إيش لهفة حب عالج وحدة منها وسامح كل بكى سلام أي. أي.